الله ربي هلكني stress. الصحيحة غدا وكتقراطي، خاصني نشوف مع الوردي يصيفط لي شي طبيب ديال العظام، راني من نهار شطحت مع فادي وانا وكله. الله يسمعنا اخبار الخير. الو، شكون اللي معنا؟ انت بعدا راك واكله، حنا راه ما لاقين ما ناكلو. بسم الله الرحمن الرحيم، شكون هذا عاوتاني؟ انا قميشه ديال بنادم يلا خرجت للدنيا. مرحبا بك في الدنيا ولدي. وفين مسقط الراس ديالك؟ تروطوار عمي الحاج، خرجت ضربت راسي في التروطوار حيت اليدين اللي غيخرجوني كاينين لداخل. فين الداخل ولدي؟ الداخل في السبيطار، امي راها بلزاتني ماشي ولداتني. ما يمكنش يا ولدي هاد الهضرة اللي كتقول. حنا في البرنامج ديالنا ضمننا حق الطبيب والولاده والمستعجلات. هادشي اللي كدير راه حق التطبيل. البرنامج بقى عندك عمي في الورقة، راه انا هو التعبير الصحيح على ولد الشارع وبحالي بزاف منهم. ياك الوالدة باقا في الحياة؟ مزيانه ولدي تكون قاصح من الكرش امك. راك انت اللي وليتي قاصح على هذوك اللي وصلوك للكرسي، لا مستعجلات لا مستعطلات، وبنادم اللي داخل الانعاش الى عاش ما يقولها لحد. وانت ولدي اللي كتقول هاد الهضرة باقي يلا قلتي بسم الله. اودي راه كاينين شي مموات خرجوا للدنيا قبل مني ولقاو القضية حامضه، هما يرجعوا لكرش امهم ويعاودوا ليا كلشي. ويني تخربيق هذا ولدي؟ راه حنا موجدين لك برنامج مزيان، راه حنا واعدنا باستراتيجيه باش ما يبقاوش الوليدات المغاربة يموتوا وهما اقل من 5 سنين ونص. مزيان ملي علمتيني نكمل قرايتي دغيا ونتزوج ونولد وليدات قبل ما نموت وانا في عمري 5 سنين ونص. اودي ان شاء الله غير انت تفوت 5 سنين ونص غادي يكون خير، نقدروا نشوفوا ليك مع توفير الادوية والاجهزة في كاع السبيطارات. مزيانه، الله يرحم الوالدين. الحكومة غادي خصنا غير الدواء الحمر، راه كيداوي كلشي في المغرب، بنادم يدير غير النية. يا ودي ان شاء الله يكون خير، غير بقى معنا انت. راه حنا دايرين سياسات استباقية لامراض الشيخوخة والامراض المزمنة. نبقى معاك حتى للشيخوخه وبزاف، انا غير قسمين معاك ومليت. شوف انا راجع لكرش امي، الله يعطيني معاكم شي 5 سنين ديال الحباله في سجن كراشه. يلا.